La jeunesse، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وبصحة جيدة كالعادة. اليوم ان شاء الله غادي يكون فيديو اللي صراحة بزاف الدراري كانوا كيسولوا عليه، اللي هو مصطفى، بغينا نعرفوا شحال تقريبا ال fighters كيتخلصوا في تايلاند. donc شبيبة، غادي نحاول انني غير ماجوري معاكم، ولكن راه ما كاين ما قل، ما كاينش قل وما كاينش كثر. علاش؟ حيت الاثمنه غادي يختلفوا شوية على حسب انت la salle اللي كتريني فيها، واش عندك la salle بوحدها، واش عندك ال manager بوحدو، وانتيا وشحال ديال ال percent، يعني شحال ديال النسبة اللي داير في ديك ال contrat مع دوك الناس، ولا واش عندك contrat ولا ما عندكش اصلا راه كتلعب. هنا فين كيفاري الدراري الفرق ديال الفلوس ديال كل واحد شحال كياخذ في ال fight. اول حاجة خاصنا نهضروا عليها اللي هما les promotions اللي كاينين في تايلاند، يعني كل organisation وال système اللي غاديين به. كاين اللي كيديروا 3 ال rounds، كاين اللي كيديروا 5، كاين اللي كيلعبوا ب gloves عاديين، كاين اللي كيلعبوا ب gloves تقريبا بحال ديال ال ONE، يعني بحال ديال ال MMA. كاين اللي كيلعبوا بال style ديال المواي بوران بحال ال Thai fight، حيت كيلعبوا بمواي كارت شويك، يعني مانسبيرين من المواي بوران، يعني المواي تاي القديم ال old school. اول حاجة غنحاول نهضر عليها، بحال دابا هنا قدامي كنشوف باللي كاينه بانغلا Boxing Stadium. بانغلا Boxing Stadium من اشهر تقريبا من اشهر les stadiums ديال ال boxing اللي كاينين في الجنوب ديال تايلاند، اللي كاينه كتواجد في بوكيت بالضبط في باتونغ. هادي كيتلعبوا فيها حتى هي بال gloves عاديين، وعلى حسب يعني ال fight يقدروا يكونوا كيف قلت لكم 3 ال rounds، بعض المرات 5 ال rounds، ça dépend ال promoteur اللي شاد هذيك l'organisation ولا ال promoteur اللي شاد داك النهار بالضبط. donc حاجة اخرى بالنسبة لل beginners، يعني الا كنتي مبتدئ راه تقريبا غتبقى لك واحد، المهم الماتش كيتلعب ما بين 3000 حتى 8000 باط. 8000 باط، ما تقولش راه غنشد 8000 باط صافي راه ديالي كاملة. يعني انت الا دويتي وجيتي شتي هنايا وقلتي لي مصطفى صافي مزيان غنلعب ماتش غناخذ فيه 8000، كيف قلت لك لا، الا كنتي انت كتخلص la salle ديالك وما ساكنش في la salle راه غادي تقدر تاخذ ثمن اخر، فهمتي ال plan؟ يعني تقدر تاخذ ديك 8000، تقدر تاخذ 7000، ولكن في ماشي كمبتدئ ما غاتاخذش 8000 باط، surtout في بانغلا. يعني الا كنتي نتايا كتسكن في la salle وما كتخلصش la salle، يعني غير كتريني، راه ديك الساعة عاوتاني حتى la salle راه كدير ما بغات. يعني المهم انت غتقدر تبقى لك واحد 4000، 4500 باط، هادي au max. عاوتاني الا كان ال fighter مزيان وعنده expérience راه ممكن ياخذ ما بين 6000، 6500 حتى 7000، 8000 باط، الا كانت عنده expérience وكيدير ال show، كيدير فهمتيني، كاين الدم، كاين ال show، يعني فهمتي، كتجيب نتايا الجمهور، كتجيب الفيديوهات، كتزيد حتى تشهر هذاك النهار اللي كان فيه داك ال promoteur في هذاك stadium. حاجة اخرى كاين level اخر، بحال الا مشينا دوينا على الماكس مواي تاي كيف كنشوف هنا قدامي، ال fights كيكونوا غالبا حتى هما ب3 ال rounds ب gloves عاديين، ولكن style في الماكس كيكون شوية rapide، يعني style شوية agressif، كاين شوية البونوس، داكشي علاش كاين ال knockout، يعني بنادم كيحاول حتى هو يسكيلي، كيحاول حتى هو يدير knockout زوينة، كتشوف flying knee، كتشوف spinning back fist، كتشوف spinning elbow، المهم كيكونوا knockout اللي زوينين. هنا صراحة ال fighters كياخذوا ما بين 8000 حتى 10000 باط. علاش؟ حيت الا جيتي تشوف الماكس ما غاديش تقارنها مع الماكس باتايا، ما غتقارنهاش مع بوكيت، حيت اغلبية كيلعبوا في الماكس ولا هادي كياخذ 8000 باط، كيجي البوكيت كيشوف خدا 6000 ولا 7000 ولا 5000 باط، كيبقى فيه الحال، كيسحابو فهمتيني، كيسحابو راه زعما ال coach ولا ديك الجيم داروا معاه لاباريه ولا كذا. هادشي جاري به العمل. يعني نتايا فهمتيني كتجي كتسكن في la salle كتريني فابور، ما فهمتيني غيديروا معاك حتى هما داكشي اللي بغاو، وكتبقى انت اصلا خلاوها هما التايلانديين علينا حنا الاجانب تيقول لكฝรั่ง، يعني انتฝรั่ง غتبقىฝรั่ง واخا ما عرفتش دير، فهمتي ال plan. حاجة اخرى بالنسبة لل fighters اللي كيكون عندهم ال level مزيان راه يقدروا يوصلوا ل 20000 باط كيف قلت لكم بال show، بال bonus، ب fighter يعني كيلعب ديما، حيت كاينين تايلانديين كياخذوا تما الثمن ولكن راه ما كيهضروش. علاش؟ باش ال foreigners ما يبقاوش يهضروا ويقولوا حتى كيفاش هذا خدا. عمرك تقارن راسك بتايلاندي، انا كنقول لك هذه ديما دايرة في بالك باش ما تصدمش وباش ما تطيحش في المشاكل. انت جي خدم تريني على راسك، جمع داك ال record ديالك، خذ l'expérience، غيرها. تايلاند ماشي دولة ديال الاحتراف في المواي تاي اللي غتبقى عاطياك دايما، خصك تفهم هاد اللعيبة هادي خصك ديرها في بالك. ما تقولش لا انايا غنمشي غنتبع الخطة اللي دار فلان حتى انا غنولي بحالو. جرب، خذ l'expérience، لقيتي شي contrat، لقيتي شي حاجة اخرى، دور غيرها في حالاتك، فهمتيني؟ تبقاش طامع انا واحد النهار غنكون في ال ONE، انا واحد النهار غندير. مزيان يكون عندك الطموح، مزيان، تبقى ديما تقول باللي راه غادي نكون احسن من اليوم، ولكن ما تضيعش وقتك، حيت هادشي راه طايحين فيه بزاف ديال الدراري ومنهم صحابي، وان شاء الله مازال تجيب الوقت ونريحو ونديرو des podcasts مع الدراري وغتسمعوا الحقيقة المرة ديال تايلاند الدراري. باش نكون معكم فهمتيني، انا راه ما عندي نيشان، ما عنديش مع داكشي ديال ها ولا ما عمرني نزين لك شي حاجة باش في الاخر تجي نتايا تشوف حاجة اخرى، حيت طرا لي هادشي وعشتو انا هادشي. Bon باش ما نديفيوش على الموضوع نكملو في ال plan ديالنا. Donc بالنسبة لل max كيف قلت لكم تيكون style rapide وكاين ال bonus، donc كاين knockouts على الجهد. ثالث organisation نقدر نهضر عليها اللي كتكون تما هي Fairtex Fight، وكيف كنشوف هنا قدامي اللي كتلعب في لومبيني Stadium. لومبيني راه من اشهر les stadiums الدراري اللي كاينين في تايلاند كاملة، اللومبيني والراجا دامنر راه معروفين. هنا الدراري ال fight تا هما تيكونوا ال fights كيكونوا 3 ال rounds، بعض المرات كيتلعبوا ب small gloves كيف قلت لكم، ال gloves ديال ال MMA. ال beginners كياخذوا بين 8000 حتى ل 15000 باط، حيت كيكونوا les tournaments تما، كتكون tournoi، donc تيكونوا فيها ال betting، كيكونوا يعني القمر، donc كيكونوا الفلوس طالعين شوية. وهذا الشيء صراحة ماشي غير في Fairtex Fight organization، كيكون حتى في باتونغ، يعني في بوكيت، في بانكوك، يعني في اي ماتش ديال المواي تاي تيكون القمر، غير هو تيكون الفرق ما بين القماره وال money اللي كتحط، الفلوس اللي كتحط. كاين القماره اللي มีตังมาก خلاوها تايلانديين، وكاين قماره اللي ไม่มีตัง. حاجة اخرى كيف قلت لكم هنايا ال beginners كيف كنشوف soit كياخذوا ما بين 8000 حتى ل 15000 باط، عاد باش تزيد عليها الاقتطاعات ديال la salle كيف قلت لكم، واش عندك manager، واش عندك promoteur، حيت بعض المرات راه كتلقى la salle شاداك و la salle هي اللي كتماناجيك ياك، ولكن هذيك la salle ما فيهاش promoteur، la salle كتشوف promoteur اخر باش يشوف لك نتايا ماتش، يعني شو شحال من الكاميله كتولي مقسومة. وبالنسبة لل fighters اللي كتكون عندهم expérience كيف قلت لكم وكيديروا ال show واللي صافي تعرفوا سميتهم ولات معروفة في هذيك l'organisation، راه يقدروا يوصلوا ما بين 15000 باط حتى 30000 باط. وكاينه l'organisation اللي معروفة كيف قلت لكم في البداية اللي هي Thai Fight Organization ولا Thai Fight League، اللي كتلعب بال style ديال المواي بوران اللي هو ال old school ديال المواي تاي، كتلعب كيف قلت لكم بالمواي كارت شويك، واللي كتلعب قنب ديال القطن سواء قنب حرفي، ولكن هنايا كيكون striking من niveau اخر، donc تيكونوا l'agressivité، كيكون style différent على ال style اللي كنشوفوه بال gloves. علاش تيكونوا ال knockouts كثار؟ يعني كتكون الضربة حرفية، فهمتي ال plan، يعني باق عيط على l'ambulance عشيري. كيف هنايا كيف قلت لكم، وهذه اللي كيلعب فيها سانشاي، يعني كان سانشاي كي représenter Thai Fight League مؤخرا، وفيها بزاف كانوا لعبوا فيها المغاربة بزاف. كان واحد النهار كانت tournament اللي كانوا لعبوا فيها التايلانديين مع المغاربة. Donc هنا الشبيبة غالبا كتلعب حتى هي 3 ال rounds، وكيف قلت لكم style تيكون agressif ديال بصح. بعض المرات الفلوس هنايا كيكون اختلاف، حيت كتبدا من 10,000 باط وانت طالع حتى 40,000 باط، تقدر توصل حتى لكثر. راه بحال سانشاي راه ما يمكنش ياخذ 40,000 باط الشباب. الا جينا هنا نهضروا كندويو على stadium والايقونه ديال stadi ديال التيرانات اللي معروفين ولا ديال الارينات اللي هو الراجا دامنرن. donc الشبيبة بالنسبة للراجا دامنرن كيكونوا فيها جوج ديال les organisations اللي هما شوية معروفين، ماشي شوية ولكن داروا تا هما البصمة ديالهم. عندك راجا دامنرن Fight اللي هي traditionnelle، وكاينه ال RWS اللي هي راجا دامنرن World Series اللي هي حاليا صراحة كتعتبر منافس قوي ل ONE Championship. ما غاديش نناقشوا من الناحية ديال الفلوس ولا من الناحية ديال ال fighters اللي فيها، ولكن RWS هما دايرين خدمة نقية، لا من ناحية digital marketing لا من ناحية ال fighters الصراحة اللي كاينين، اللهم بارك. والمغاربة راهم مشرفيننا فيها احسن تشريف الدراري بالرجوله. donc هما تا هما في الرجا دامنرن traditionnelle تيكونوا بعض المرات les rounds 5 rounds، كتكون حتى هي ب gloves عاديين. اما ال RWS يكونوا فيها 3 rounds، وال style كيف قلت لكم راه حتى هو agressif و rapide، ولكن style moderne ديال المواي تاي. هنا علاش كيكون ال show كثر، يعني كيكونوا ال knockouts على الجاد، les bonus اللي دايرين اللهم بارك حتى هما في المستوى. donc اي fighter كيدخل راه كيبين داكشي اللي عنده وكيحاول يقلب على ال knockout كثر. بالنسبة لل fighters ممكن ياخذوا ما بين 25,000 باط حتى 100,000 باط، وعلى حسب كيف قلت لكم ال percent اللي انت داير مع la salle ديالك، وانت واش عارف la salle ديالك هي اللي كتبروموطي لك ولا la salle اللي انت فيها كتقلب على promoteur باش يبروموطي لك تما. اما ملي كتسيني ال contrat راه كتكون هضره اخرى على حساب انت داكشي اللي سينيتي معاهم وسط من ال contrat، باش نكونوا متفقين. المهم هادو هما الاثمنه اللي كاينين، لا اقل ولا اكثر. الا كاين شي واحد كياخذ قل راه كتكون من سبب ديال la salle ولا عنده بزاف الناس اللي كيدوزو على الجميله، داكشي علاش هو كتوصلو الامانة قليله، وهذه راه حاجة عادية تما في تايلاند. بالنسبة لك انت كيلاه بادي ولا يلاه عندك الفكرة انك تطلع لتايلاند باش انك تلعب وباش انك تحاول تحترف تما، راه ما يغروكش هاد الفلوس هادو اخويا، حيتاش الناس راه تما دراري كنعرفهم ولا l'entourage ديالي، ما كنبغيش نحاول نسمي باش كل واحد يبقى مرتاح. راه بنادم عاش العذاب ديال بصح اصاحبي، راه الدراري راه تكرفصوا ديال بصح، وهادشي حاضر ليه وانا كنشوفو بعينيا. راه الناس vraiment كتكرفص في تايلاند ملي كتجي تقلب على الاحتراف. راه لما كنتي صبار صبار fois 12 راه ما غتجيش وغتلعب في des organisations بحال RWS، بحال Thai Fight، بحال راجا دامنر Fights، بحال Fairtex. راه باتونغ هي الاخرى راه صعيبة تلعب فيها. وهذا الشيء صراحة الدراري مغاربة والله تنفاره، واللهم بارك، بنادم مقاتل. و shout out لاي fighter شاف هذا الفيديو هذا، تحية لك bro، والله يسهل عليكم ان شاء الله، نشوفوكم احسن من هذا الشيء ان شاء الله، ونشوفوكم خارج من تايلاند في بوديومات اللي يكونوا عالميين، حيت vraiment كتستحقوا الدراري، حيت ديك التماره راه يعلم بها غير اللي دايز منا واللي عايش داكشي. راه بنادم راه مقاتله مع الفيزا هي الاولى، كل مرة خارج داخل الطبيع، تقدر تدخل تقدر ما تدخلش، بنادم كيقلب على ال DTV visa، كل واحد والهيد ديالو. كاين اللي كيسالي ال fight والشهر ما عندوش باش يكملو، من بعد ما كتقطع لك la salle كيقطع لك ال promoteur. الا كنتي ساكن في بوكيت وكتهبط حتى لبانكوك باش تلعب ماتش ديالك، شحال غتشد في هذا الماتش هذا؟ حيد منا الطيارة، حيد منا l'hôtel. الدراري والله بعض المرات بنادم كيجي كلهم فرقع وداير ماتش زوين وال show في الاخر ما باقي ليه والو. donc الشبيبة غيكون هنايا سالات الحلقة ديالنا، وصلا famille.